رأيت الشبح ثانية؟ رأيتها يا دقوس، رأيتها تحوم من حولي تترصدني تتآمر علي مع أعدائي. أيعقل أن يسمعك جنودك ويروك على هذه الحال وأنت قائدهم وقدوتهم ومثلهم الأعلى؟ ردد معي هذا الدعاء لتهدأ روحك وترتاح وتطرد عنك فلول الأوهام. سأردد. أبانا الذي في السماوات، أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك. لماذا توقفت؟ أكمل. أحبك يا دقوس. أجل هذا وأكمل الدعاء. أحبك كما أحببت أختك التوأم قولان. أحبك لأنك على صورتي. أعرف، أعرف هذا، أكمل. ولكنني أحب نفسي أكثر. لن تستطيع يا دقوز تحولي هولاكو إلى مسيحي ضعيف شبان يدير خده الأيمن لمن يصفعه على خده الأيسر كما تدعين. لست أنا من يدعو، بل يسوع. قولي ليسوعك هذا، إن من يمس شعرة واحدة من رأس هولاكو ستقطع يده وتفقأ عينه ويكون عبرة لمن يعتبر. أحبك يا دقوس.